مبسوطين. النهارده هنعمل تجربة علمية بسيطة جدا، والمقادير بتاعتها متوفرة في أي بيت، فالموضوع مش صعب خالص وهنستفاد منها بمدلول روحي حلو قوي. تعالوا يلا نبدأ مع بعض. دلوقتي احنا عندنا الإنسان ده هيمثله الصباع بتاعنا، والكوباية اللي فيها مية دي ده العالم اللي الإنسان ممكن يعيش فيه. طيب لو الإنسان ده دلوقتي نزل في العالم، يا ترى هيتبل ولا مش هيتبل؟ تعالوا نبدأ السؤال ده مع بعض في خدماتنا بسؤال كده تشويقي صغير في بداية الدرس عشان نشجع الأطفال يبدأوا يتكلموا معانا. هل ممكن صباعنا ينزل في المية من غير ما يتبل؟ أكيد طبعا، كلنا هنقول استحالة ده يحصل. وفعلا الإنسان أول لما بينزل في العالم بكل متعه وبكل شهوته وبكل حاجة حلوة فيه، وكل الشر دايما ممتع والخطية دايما حلوة في بدايتها، فالإنسان لازم هيطلع طول عمره مبلول من العالم ده ومليان منه. طيب هل ممكن زي ما قلنا كده الإنسان يدخل العالم ده ويطلع مش مبلول؟ محتاج اكيد حصانة شوية قوية قوي علشان تعرف تحميه من ممتعات العالم والخطية اللي موجودة في العالم دي كلها. طيب تعالوا كده نشوف مع بعض المادة السحرية بتاعتنا دي لما نحطها. تعالوا كده نشوف مع بعض الإنسان لما هينزل في العالم دلوقتي بس والحصانة بتاعتنا موجودة في العالم، ايه اللي هيحصل؟ الإنسان نزل في العالم وما تبلش ولا حتى نقطة مية من العالم اللي نزل فيه. الشر ممكن يبقى قوي وممكن يبقى حلو وممكن يبقى حوالينا من كل ناحية، بس لو احنا معانا حصانة، وطبعا حصانتنا واللي بتفرقنا عن ولاد العالم، احنا دايما مميزين ان احنا معانا ربنا من خلال الكتاب المقدس، ربنا من خلال الأب الروحي لينا في الاعتراف، ربنا من خلال كل معلومة روحية ممكن نقراها وتأثر فينا. طول ما ربنا في حياتنا، طول ما احنا معانا حصانة قوية جدا تمنعنا ان احنا نختلط بالعالم، وتمنعنا ان احنا نختلط بأهل العالم ومتع العالم وعادات العالم الوحشة وخطاياها. وكل لما نكتر من المادة بتاعتنا السحرية، كل ما نكتر من حصانتنا في العالم، كل ما نكتر في علاقتنا أكتر بربنا ونقربه أكتر مننا، كل ما نيجي ننزل أكتر في العالم نلاقي صباعنا ما بيتبلش حتى ولا نقطة مية من العالم اللي احنا فيه. عايزين نزود مع بعض كلنا من علاقتنا من ربنا ومن حصانتنا الكبيرة اللي موجودة في العالم. احنا ممكن نستخدم التجربة البسيطة دي ان احنا نشرح مثلا قصة زي قصة يوسف، وقد ايه هو كان قدامه انه يختار الاختيار انه يعيش في العالم بكل متعه. كان ممكن يسمع لكلام مرات فوطيفار وساعتها كان هيتنقل في نقلة تانية خالص، وكان هيبقى شخص متدلع جدا برغم العبودية اللي المفروض انه مشترينه عبد، بس هو اختار ان هو يمشي مع ربنا في طريقه. ورغم انه ربنا ما ادالوش مكافئته من الاول واتسجن، بس ربنا كان دايما معاه في كل خطوة بيعملها، لدرجة ان ده الانسان اللي اتقال عليه ان كان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا، وقدر ان هو يحميه من كل حاجة موجودة في العالم ويطلع منتصر في الاخر. ممكن نشرح بيها اي قصة من قصص الشهداء المختلفين، وان ازاي ربنا او الملوك كانوا دايما بيمنوهم بامنيات عظيمة ويدوهم امكانيات كتير، بشرط بس ان هم ممكن يبخروا الاوثان. كان ممكن يسمعوا كلامهم ويستمتعوا بكل حاجة حلوة في العالم، بس هم ما سابوش ربنا وكانوا عارفين ان ده حصانتهم الوحيدة اللي في العالم. وفعلا ربنا كان بينقذهم في كل مرة لحد ما فعلا بقوا معاه في أحلى مكان، واتقال تمثلوا بنهاية سيرتهم فتمثلوا بإيمانهم. طبعا احنا ممكن نستغل التجربة البسيطة دي لأن إمكانياتها ومقاديرها بسيطة جدا نقدر نعملها في أي بيت، بس لازم طبعا إن احنا ناخد بالنا من المرحلة اللي احنا بنشرح لها القصة. ممكن تبقى تمهيد كبداية شرح لأي قصة شهيد زي ما قلنا، بس طبعا أكيد الشرح هيختلف لما أشرح لطفل في ابتدائي عن إعدادي عن شاب في جامعة أو خارجين. أكيد طبعا الكلام هيختلف. لو عرفتوا المادة السحرية اللي كانت معانا النهاردة يا ريت تقولوا لنا في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا شير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان تتابعونا في كل جديد، واستنونا في التجارب الجاية. باي باي. شكرا لمتابعتكم، وأي حد محتاج وسيلة لأي موضوع يكتب لي كومنت، ومنتظرة آرائكم ولايكاتكم، وما تنسوش سبسكرايب والشير. استنوني في حلقة جديدة من أفكارينو.